يريد معرفة الفلول، الشعب يريد اقصاء الفلول. مش منطقي، مش معقول ثورة مقطع من الفلول، لهو خفي وطرف مجهول. مين يكشفه؟ مين يقول؟ مين وراه؟ مين المسؤول؟ دي مؤامرة يا ناس تسهل العقول. ناس بتقتل، ناس بتخون، واحنا واقفين بكل سهول. هو حل بين الحلول، عاوزينها فوضى والكل مشغول. مش منطقي، مش معقول. سنة بس حقل دم من الحقول، على ايادي بلطجية وحياتي بحول. جايين راكبين في بلوى خيول، نازلين طعنات بضمير معدول. ولا حد يحوش، ولا حد يحول. دي مؤامرة دنيئة من الحلول. ايوه فلول وولاد فلول، دي ثورة نظيفة للتطهير، دي ثورة مضادة للتضليل. كلام مجهول غير مفهوم، حد يفيدنا وحد يقول. اللي بيحصل مش معقول، اللي بيحصل مش معقول. ثورة مضادة من الفلول، نازلين حملات وكلام معسول. كلام لا يرضي عاقل او مخبول، تزييف حقائق بكل فضول. مسرحية هزلية بدون فضول، شعب عريق حر وطليق، مش شعب مقيد او مجهول. افرد تمر وبلح زغلول على معدة خاوية وجسم معلول. عاوزين شعب أخرس مكتوب، ستقوم لقومة وبدل مهزول. اتقوا الله يا سحرة فرعون، عودوا إلى أصحابكم بتفكير معقول. ماسكين حمال بطرف مكتول، والطرف الآخر هش ومكتول. موسى موسى غير موسى يا موسى، عيسى وموسى نبي ورسول. موسى واحمد شفيق بنبوني وفنون، اين الحياة؟ اين الخطول؟ ناس رفضاكم وناس كرهاكم، ما انتوا زمرة المتمارد والمعلول. اين الحياة؟ اين الخطول؟ مش منطقي، مش معقول. ترشيح لرئاسة الجمهورية، اي فيلم من الفلول. شكرا لك.